بنيوب زهير مازال عنده عقد، الانتهاء نتاع العقد حتى ل 2023، وإلى signé في CRB. حنا كنا درنا lettre للشباب بيركول وين رسلنا لهم مراسله ورسلنا لهم نسخه من العقد. حنا كاع اللاعبين تاعنا لا فيها فئة الشبانيه ولا عندهم عقود وين ممضيه من طرف الاولياء نتاعهم. حق الثورة ما يضيعش ان شاء الله.